والخوت والسلام عليكم. وراه يبقى في اليهودي نور الدين الشينوي، والله حتى يبقى فيكم اخوتي. نور الدين الشينوي في الطبيب وكيقرا على الجهد. الخوت انا بكيت، انا بكيت، انا راجل ودموعي هبطوا حتى لهنا. علاش؟ صراحة الله يعز الصحه، راه الا مشاتك الصحة راه ما يعقل عليك حتى شي واحد. انا دابا هكا كنهضر وقلبي كيرعاد. علاش؟ لان انا نسمعكم كيقرا مسكين القران، هو في الطبيب وكيقرا القران وكيشكر المغاربة جامعا، قال لك اللي كيدعاو معايا باش نتشافى. لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا ربي تشافينا وتشافي جميع المسلمين. شكرا اخوتي المغاربة على الدعوات ديالكم، شكرا اخوتي المغاربة على الدعوات ديالكم، شكرا اخوتي المغاربة على الدعوات ديالكم. سير اخويا نور الدين الشنوي الله يشافيك، سير اخويا نور الدين الله يشافيك ويعافيك، سير اخويا نور الدين الله يامن عليك ويحفظك من كل اعداء. سير اخاي نور الدين غير كمل الفيديو ديالك، راهم رائعين للغاية، وانا بصراحة كيعجبوني وكنتفرجوا حنا فيهم جميعا انا ووليداتي، لانك ما كطيح هضره، ما كتخسر هضره، ما كتقول حتى شي حاجة. وحقيقة الفيديو اللي عجبني بزاف بزاف هما الفيديو ديال كلهم زوينين، هو الفيديو ديال الحبس اللي كنت جايب المانطا وكتقول ها اللي كيعجبك الحبس، ها اللي كتهضر على الحبس، ها الحبس شحال فيه، ها هذاك هو الفيديو اللي كنطلع لي اول مرة وبديت كنعرف رضوان نور الدين الشنوي، انسان طيب ورائع للغاية. ياك اخوتي هو انسان طيب، ياك هو ما كيأذي حتى واحد، لا في الفيديو ديالو لا حتى شي حاجة، ما كيدق حتى على شي واحد. مسكين كيدير تماره، كيطيح البوطات، كيطيح الطبلات. هذيك القهوة الخوت راه ماشي هو معدي، هو القهوة كيكريها بفلوسو، او كيكري واحد القهوة ولا شي لعيبة وكيخلصها وكيقلب داك الطبلة. فين المشكلة الخوت؟ نور الدين الشيوي كيدير فيديوهات بفلوسو، كيدوز لعند شي مول الكروسه ديال الدلاح ولا ديال التفاح وكيقلبها، هذيك راه خالصة ها الخوت، كما كيديروا بزاف ديال اصحاب القنوات، كيقلب هذيك الكروسه راه خالصة. هذا هو الفيديوهات اللي كيدير. اذا علاش كتحسدوه؟ علاش طلعتوها عليها عطاني انا 1000 درهم؟ علاش انا عطاني 1000 درهم في الحمامة كذا، درت لهم اللي ما قسمش معاي البوفا كذا. المهم كنتمناو الشفاء للاخي نور الدين الشنوي. سير اخي نور الدين الشنوي الله يامن عليك والله يحفظك والله يشافيك الشفاء العاجل. كما كتدعي مع المغاربة وكتقول المغاربة كي كتدعيو معايا شافيني الله، الله يامن عليكم. صراحة تا انا بي بي سي فؤاد من هذا المنبر ومن قناتي، من جميع القنوات ديالي، هذا الفيديو ممكن نحطه في جميع القنوات. الله يامن عليك والله يحفظك والله ييسر لك الامور يمينا وشمالا. وجميع المغاربة هما كذلك كنوصل واحد الرسالة لهذوك اللي تعاونوا معاه، اللي صيفطوا له يعني الدعم، اللعابه ولا جميع الناس اللي صيفطوا له علانية او سرا او برئاء الناس. اللي كاين الناس اللي ها انا عطيت، كاينين هذوك الناس راه حنا كاين اللي شفناهم ها انا عطيت، هذيك كتحسب رئاء الناس. حتى انتم الله يامن عليكم واخا عطيتوا برئاء الناس، الله عز وجل يخلفها لكم ويسر لكم ويبني لكم بيت في الجنة للجميع. يلا الخوت السلام عليكم، وكنشكر الجميع اللي كيتعاون مع الناس المرضى ولا الفقراء ولا الضعفاء. السلام عليكم.